وين يسعى لك نذكر من بعد 10 سنين 15 سنة يسعو توجور لي بروبلام القجاريس خاطر يزورانيس ديني دامن جينيرالمون بدان ساعون لارتيريوباتي ديابيتيك سيتادير يزوراني بدان تبوشين وسدينا مليح دامن بدان ساعون يزورانيس دين تريسيتي نقصن أين من قار لا نيوروباتي ديابيتيك وإذا غن أقجار بوين يسعى لك السكور من بعد 10 سنين 15 سنة لي موسكل نقجر نيس ضعفن شوية يعني دي تساوين سعوج المفاصل نكويثن تفدنين دي فورماسيون تسيرين تد سكي في يتسيرين الفروتمون مشاكل يقلع كصبار مريت دوم يساعد دي بوين دابوي ينفيك تكاي وريتيلا راكنين ريغولي قجاريس يقرز يرسم مليح في القاعة مزاق تصبار دونك يديفورمي شوية دونك يلي مخان يتفروتين لاني مخان يتكاين مليح كوم يدامن وتدونا راه مليح قجاريس يزوران تسكناز دي انسنسيبيليتي في كوري تحس راه مليح نشتكي زمرا دياوين عطاس نسبات صغار ني قجرنيس هادي يسعو لي كالوزيتيني هادي يسعو تيفخسا هادي يسعو لي فروتمون رادي تاوين نتروبل نقجريس خاطر لو ديابيتيك وتستويثالا قجريس يتحيو le pied du diabétique est un pied sec donc il faut le réhydrater et il faut faire attention à طاس المشاكل اللي كزمان تبدون السبايك alors السبات ثانيين سي l'infection ميخشم او ميكروب القجار الديابيتيك يزمر دياوين في دي كومبليكاسيون دونك لو ديابيتيك إلا قد يصير لقجاريس كلاس سوا مان ونحمرا بزاف سوا ماني مزغلا وفي السيريدارا الصابون نامبورت كوا غادي يوتيليزي لو صابون دو مارسيل وغادي يوتيليزي لو صابون دو بقايث ناغ لو صابون دو مارسيل وغادي تيتيليزي لي ديتيرجون خاطر زمرن داوين دي ليزيون ديك القجار تيلي يتسبب العالي ما يخدم السبور واش السبور كاين يسال معناتها مقراتش الديابيتيك معناتها ماشي نابورت كومون اللي يخدم السبور خاطر السبور يسدي من ذيك القجارن يزور الناد يزور نكتدونا لا زمرن الدنو الفون يزوران النيرنين ميقار لا سيركولاسيون كولاتيرال اتعيون انسان متعدين اليمن سلال دي زوران يكسعدين انسان يومين اليمن دونك لا مارش لو سبور chez le diabétique العالي سواطاس خاطر يتاميليوري يتاويد المنفعة من تدوني لمن آخر قجاريس معنا مريخ سبور قد يخدم ماشي كان في الوقت السبور ما مريخ صباط صباطينس يا قليلي ماشي لا صباط من ولا إلا قدابور ديال صباط النمرو زيادة ما يتروس 40 ديال 41 ما يتروس 39 ديال 40 مثال ولا الصباطنين إلا قد يليم وريح رسالة هذه اليوم نتواخذ مس الكبير كلان السوب وريت سلالة الكبير قرن واللي قال لي الصباط يتواخذ نسيز داخل مولاش قجاريس هادي تفروتين في الخيوط نينا الناس ولا قال لي غنا ديالي الصباط نسعى مسمارن خاطر ما إلا يفقدو مسمار داخل تيني السبة تخسر إلا قال لي من الطالون وريت سلالة الطالون عاليين بزاف جامي ديباسيو 5 سنتيمتر وإلا قال لي يسعى لا سماني غير برا أتيلي في الريجيد باش ما يعبس كلام وتصور غير داخل بيان سور وريت رسالة صباط بلا ما يتقاشر معنا تقاشر ني داغني ولا قال لي تقاشر يكسعن يكتواخد من السنيلو هادي لي الكوطون ناخد الفيل وداغن ورسالة لاستيك التي حرصا ما إلا مريكس تقاشر هذه في طراسية سكاك جاريس ونوري لقايا
سوا ديال تقاشر كسعنا لاستيك يساون نا غادي دمتي مقسين تيكسب ولا قرا ديالي نادي لا قادي إذا من تسدو المليح دونك ولا قرا تقاشر نليل إذا غني لا قادي طريق جاريس ريغوليرمون كلاس أديتيل أداريس أمشي ريتيل أداريس أديتيل سفلى أديتيل سورتو سوادا نقجاريس ما يفاخران يدينو الفان تعقى يخلي لصقنوسي حسارة وما تبدل لا كولور نقجاريس تيدي سينيالي ما إلا سورتو أديتيل يرث ذنين أما رايلي بنادم ستيدي يخدم لي شامبينيون غير تفدنينيس وين ميقارن لاندير تريكو تشيني لي شامبينيون كيم باش لا دوا راه تيداوي إلاق أديتيل سورتو ما إلا أداريس يسعى يقور ناغي لوان دانيك يسعى تيبخسا نيلاغن زمر تاديرين تيني تابورث بوختشوم إيو ميكروب ولقا تيداوين يفو هادي يضرو لي كرام نيوك يضلون قجاران هادي يخدم الحاجة يقلان ساعة شغل نزيف ناس شغل الحاجة راه يصار ضمن أقجاريس إلا بقى يقرا داريس كوامان ميوري تيتيليزا مان يحمل بزاف خاطر ما إلا حمل بزاف يزمر غادي يرى بلا ما يفقد ولا قرا غادي تسدو يلحفا جامي ان ديابيتيك غادي يلحفا كبر لا نكرام باغ اكزومبل لا بلاج تسدوني يلحفا لي ديابيتيك الرمل يرغى كويس يرغى مكيا يزمر ديرو سعفاسني سوف لا نرمل يرغان أبا رشتن نتسام كوم سيت ان ديابيتيك وريسايرا لا سونساسيون اللي ما ريحوسي ثرا غادي يدير جاريس هذه راه أكن ناغي ضرو ما رايلي نيسر صغار نيسر ثمس ناغي سر صغار نيس الشوفاج ما إلا يحوسي سونساسيون نصميض خاطر يسعى نيروباتي ديابيتيك وكذا يسعونا طاس ديابيتيك أبا هذي يخدم كان ماني مصغر نتي فيريفي سوفوسيس وهذه ديكاري دارني ساعتين وبلا ما يطول طاس دي كران لي مينوت شادونت شارن مرايلي لغني يكزم الشريس ولا قرا ما تيكزم ماكني نامبورت كومون إلا قد يتيليزي في مقستين ونسعى في الشرف هذي يكزم لي سيزو يكزعن لي بو رون إلا قد يلزم أو كاري كان يتمارك لي في الشحر ما يحوسك يا قرحيث وري قرا يكزم لي بوني الشح وهذه الليمين الشارنيس افيك اون ليم تواخذ من سو كارطون تيتيليزا لي ليمني نوزال الشارن الساعون لي شامبينيون في المنقار لونيكوميكوز إلاق مريواليون الشريس يتزور يتفتوثوس تغاد زوران وينام سيت ان شامبينيون إلاق في سينيالي ميطريبينس زمر يحلو من 3 4 موا 5 موا دو تريتمون إلاق داغن ما إلا لو ديابيتيك يبريسي قجاريس يغري نغفر يدا حاجة فلاس يبريسي إلا قرا لي طال تمتم هادي نيطوايي ما يسعى السيروم ما يسعى سويسو سالاتي نيطوايي كوخا ماشي يخدم بونسمون غادي يروح غادي يزور الطبيبيس اون بورت دونطري ثابور في قلدين مريلي وغريم يلدي سيني كتشمن لي ميكروب وإلا قرا غادي يستهزي le pied, le diabétique, il s'avère les complications المجز من ناس تيبزنتيز المجز من ناس كثير مش طنوق جاريس تيكون المجز من لسون الطاس لي ديابيتيك يسعون les complications يكسرون l'amputation
ما تفقدش تزيكي البروبلام. الطبيب هذا يولي يشك زمر هذا يخدم تيكوال لو شيروجيان يبغى انترفينير. ان توكا مريض من ديابيتيك سورتو 10 سنين 15 سنة الديابيت، يسعى لا نيوروباتي ديابيتيك، يسعى الارتيريوباتي ديابيتيك، يسعى لي ديفورماسيون دو كوجاريس، لا باراليستازيا، الحاجة ثابستوحت اتيدي السينيالي. وإذا كنت تظلان وإذا كسنيني يفيث غير تسكري مرمان يقجانوان يا خير إلا تيموم خدمت تيموم إبي ور سبزكتاري غارنوان بلا السبع. إلا داغني يوان طاسيك خدمن الحنية وثيم غارني زيك خدمت الحنية كجان سنت الحنية كيني ديريت الحنية كيني ماشو ديتساوي دابور يسكاوي أوري نناد الديابيتيك دارس ديجا يكاو أستر نوض الحني سوبلا أبان الحنية كين يسكاوي أنكور بلوس تسيني السبع أدفغن ليكروت ومن بعد دي سعوتي بخسا ومن بعد تيبخساني غاد الدينت أد ثيديم هاديك شمو ميكروب أتسنى بابا ثيثا إيه الحنية دابور يسكاواي صافي ديريث في السناث يزمر أذي فر مالي يغالو قجار ذا زكوا وثيكوار ذا حنيني تغالو كذا ذا بركان يزمر أذي فر ربع الجروح يبسطاح لابوات تبدل تغال فيولات تغال نوار تسيني تسبع ان بروبلام بتيت كونكرين بان حنيني ما تسفر دونك اشتا ونناد وري لقال لو ديابيتيك ميلا يحوذر مليح أضاريس يزمر أذي بيتيم في قصدين ثيم قرانيين يكسرون لومبيتاسيون. لومبيتاسيون هاكي مريلي يموت وزاري نغلق يوك أنسك تاوي لامن ريزميرا هذي يعيش وخسو مني أوتوماتيكمون أمكنني أديبلو أمكن أديبلو دابور وريت حسالك يا مراثينال في السنات هذي تزكزيو أبا il faut signaler إلاق immédiatement à l'urgence artérielle.